اوه، شمعة شمعة صارت. فكرة غريبة وعجيبة وتقدر تسويها بنفسك. هنا طبعا جاب البيضة، سحب الصفار مالتها او البيضة كلها سحبها. جاب من هاي سرنجة وخلالها من هذا الصمغ وهذا القبق، طبعا نسميه قبق، شنو تسوونه؟ شنو تسمونه انتم؟ هم خلاله صمغ منه وخلاه بالبيضة. اوكي، جاب جداحة هنا فسخها، وجاب قلم، هاي مال القلم هم فسخها. اوكي، نشوف شنو الفكرة راح يسويها. شنو هاي؟ شلون تشتغل هسه؟ اوه، شمعة شمعة.